راسي تاجي، كل ليلة تبات تناجي، تغني على راسي وتحاجي حكايات زمان. أنا ليك ونترجاك تهديني تسمع بكل رضاك، راحتي تكوني هنية البال، مازال ما وفيتك قدرك مازال. الميمة يا الميمة ده بيك مشات القيمة، وانا حبي ليكي ديما في كل مكان. أمام راسي تاجي، كل ليلة تبات تناجي، تغني على راسي وتحاجي حكايات زمان. أنا ليك ونترجاك تهديني نسمع بكل رضاك، راحتي تكوني هنية البال، مازال ما وفيتك قدرك مازال. راديو 22 M، بقاو في الاستماع. رجاء الريفي في قضايا مجتمعية. سيداتي سادتي، مرحبا بكم في البرنامج المباشر قضايا مجتمعية. كيف ما تعودتم منا دائما نكونوا قراب منكم، نستمعوا لمشاكلكم، نرحبوا باقتراحاتكم، ونحاولوا بكل صدق نلقاو حلول لجميع القضايا اللي كتهمكم. قضايا مجتمعية هو الصدر الرحب اللي كيستقبل همومكم، كيحترم شجاعتكم، كيقدر صراحتكم، طبعا هادشي كله من خلال تجاربكم. سيداتي وسادتي، ما ترددوش في انتظار المكالمات ديالكم. رجاء الريفي في الاستماع. رجاء الريفي في الاستماع. أنا نادية من السطات. مرحبا لاله. عندي واحد المشكلة لاله. تفضلي. نهار تعدى عليا واحد السيد، ما كنلقاش راحتي لا مع راسي ولا مع عائلتي. وما كيدينيش النعاس، وما تنخرجش للزنقه، وما عرفت فين نمشي. كنظن باللي خاصك تشوفي طبيب نفساني غادي يفهم في الحالة اكثر من اي واحد. ولكن انا ما باغاش نقولها للبوليس، وبغيت نتصل بشي جمعية ولا شي جهة مسؤولة. اييه لاله، ضروري اتصلوا بهذه الجمعية مادام ما بغيتوش تصلوا بالشرطة، ما خاصكمش تبقاو في السرية. ولكن انا راني مشيت عند واحد الفقيه باش نشوف. لا الله يخليك، خاصنا نعرفوا بان هذه الحالة ديال الاغتصاب كاينه في المجتمع ديالنا، هذه حقيقة خاصنا نقبلوها. عباد الله نتشجعوا بدون تردد ونتاخذوا القرار. الناس ديال الجمعية، الناس ديال الجمعية لاله قايمين بالواجب ديالهم، غادي يساعدوكم وغادي يوقفوا معكم. وشكرا لاله بزاف. لا شكرا على واجب، مرحبا لاله. رجاء الريفي في الاستماع. الو، انا ولعتك ديك النهار عندك تقطعي، بغيت نقول لك غير هذا البرنامج ناقصينو بزاف ديال الحوايج وما خصوش. الله يخليك اسيدي، ماشي من الادب والاحترام نتكلموا بهذه الطريقة. نصائح العباد. اسمح لي غادي نضطر نقطع. كنعتذروا للمستمعين على هذا العطب الخارج على الارادة ديالنا. نتلاقاو بعد الفاصل. شتك ولفتي يا دابا ديما حنا على هاد الحالة. فين كنتي البارح؟ رجعنا لهاد النكير. دابا المرمي كتصور راجلها اللي غابر عليها هادي يومين كتسمى نكاره. عمر، انا راني مراتك وعندي الحق نعرفك فين كدوز هاد الليالي كلهم وكتخليني بوحدي. غادي نقول لك جوج كلمات، غتسدي فمك ولا غادي نخرج بحالي، تفاهمنا؟ كيفاش تخرج؟ خصك غير السبه باش تخرج. وانتي راجل كان جالس مع مراتك ومعمر دارك. انا راه راجل ونص، راجل ونص، كتسمعي؟ اش كديري هنا بالكركه؟ اش كديري هنا؟ اخر مرة نحط لك تبركي، تفاهمنا ولا لا؟ اخر مرة جلس بلاصتك. مرة اخرى الا حصلتك كتبركي راه ما تلومي على راسك. تفهمنا ولا لا؟ الزمر. ما قد ما فات تولي مدام عاشور. هي العين ما كتعلاش على الحاجب. شكرا. شكرا. ولكن غنبقى ديما رجاء الريفي. Bien sûr. جيتي؟ مرحبا. لا خطك مرتاحين مزيان. عرفتي غتبقى راتكم هاد la soirée على حسابي. بلا ما تكلف راسك. ما فيها حتى شي تكلفة اخاي منير، avec un grand plaisir. شحال عندنا من رجاء. الله يخليك. هو عندك ما تجيش لضرب الصداق؟ لا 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 ما نجيش. Ça va pas. خلعتيني. غادي نجي بكري وغادي نعاونك وغادي نكون معاك الحمد لله. الله يخليك. الله يسهل الامور. الله يكمل عليك. الله يخليك. يلا زيد chez vous. صحة وراحة. الو ماما. تعطلتي يا بنتي؟ ايوا شفتك كاع ما جيتي. لا انا عند امل كنتعشى. منير معاك؟ هو معايا. شوف انا راه ضربتك التليفون باش نقول لك على هذاك ال dossier اللي كنت كتسناو، راه هو جا اليوم في الصباح. الله، خبر زوينة ماما هذا. صافي لا ما نتعطلش، كيسلم عليك. يلا ماما بسلامه. Le dossier d'immigration جا في الصباح. بصح. بسم الله. فرحتيني وحقا. بصح. اسمحي لي يا بنتي. اش غادي ديري؟ خلي امك تكلف عفاك. Oui عدنان، ça va الله يبارك فيك. دزت عندك قبيلة بغيت نشوفك ولكن ما لقيتكش. لا انا دابا وصلت la radio. واحد السيدة عندها واحد المشكل وبغات دير l'ADN لواحد العينات ديال الشعر، ما كرهتكش توقف معايا في هذه القضية. الله يعطيك الصحة. ما يمكنش. واخا merci beaucoup. Bye. راديو 22 M، بقاو في الاستماع. رجاء الريفي. كيضربني ويتكرفص عليا وانا ما عندي حتى شي ذنب. لطيفة ضروري اتصلي بوحده من الجمعيات اللي قلت لك. اما الا بغيتي الطلاق زعما هذا قرار خصك تحسمي فيه انت، غادي تشوفي محامي ومسالة واضحة. لا رجاء انا مزوجه. ما عندكش علاش تشكريني، ما عندكش علاش تشكريني يا لطيفة. مرحبا بك في اي وقت، حنا هنا في الاستماع، وكما كيعرفوا المستمعين الكرام حنا هنا باش نسمعوا لهم دائما. في انتظار المزيد من المكالمات ديالكم، خليكم مع الفاصل. Our hearts, you're like we, man. Jill, we gonna قضايا مجتمعية في الاستماع. هذا انا عاوتاني. اجي بعدا، واش درتي داكشي اللي قلت لك ولقيتي محامي يقلب لك على اصلك وفصلك عوض ما تدخلي في حياة عباد الله؟ الله يخليك اسيدي، الله يخليك، ما باقيش اتصل بهذا البرنامج. وزعما ما عرفتش كيفاش كتقدر تهضر بهاد قلة الادب وبلا اعتبار الاخرين، ما فهمتش زعما، سبحان الله. راك اصلا انت وحده من دوك الضحايا اللي كدوي عليهم. الو الو، كنعتذروا للمستمعين على هذا الامر الخارج على الارادة ديالنا مرة اخرى، وكنبغي نوجه واحد الكلمة لذاك السيد، المسائل الخاصة يخليها له زعما، وشكرا بزاف، وما باقيش اتصل بهذا البرنامج. شكرا. سمعتي داكشي اللي سمعت في الراديو؟ باغيين يخرجوا لي على بنتي، وحتى لين غنبقاو هكذا. والله ما عرفت شنو غندير ولا شنو غنقدم ولا نوخر. شنو بغا عند البنت؟ شنو غندير يا سيدي يا رب؟ بابا كيف بقيت بابا؟ شوية شوية. الله يحفظك يا سيدي. تصبح على خير. تصبح على خير. ما تقوليش باقي ما خديتي الدواء. خوك عمر جا؟ لا مازال، غيكون باقي في الخدمة. ديني. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله واله وصحبه. تزوجتي البنت ديال الرجال؟ نعم سيدي. خديتي الزوجة، الله يكون بخير. مبروك. العروس. مبروك على الله. مبروك عليك. قولي زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. قل زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله. مبروك عليكم، الله يكمل بخير. تفضل سيدي. شكرا. فتحة. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كلشي يكون باقي مسالمين. الله يكمل بخير. الله يكمل بخير. الله يكمل بخير. إلى جا سيدنا محمد، الله معاه الجل علي. سلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، الله معاه الجل. رجاء ديتي انتيا، رجاء مرضية، سيد رجاء ديتي انتيا. رجاء، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع عزيز. هذا الموضوع اللي بغيت نهضر معاك فيه، بغيت كدا بعدا تعرفي بلي انت راه بعد كبيرة عندنا، لا انا ولا باك. هادشي يا ماما انا عارفه. هاد الموضوع من شحال هادي وانا باغا نهضر معاك فيه، بقيت كنتردد. ملي كنت صغيرة كنت خدامه كاتبه في واحد الشركة. زهرة، مالك؟ كاين شي مشكل؟ لا. مرتاحة في الخدمة معنا؟ هي؟ أنا غادي نعاونك فاش ما بغيتي. شحال من مرة عرضت عليك ما كتبغيش تجي، علاش؟ حنا ماشي قد المقام. لا حاشا، غير أنا مخطوبة لواحد السيد. عرفت، فهمت. هاد المرة غادي نعرض على الأصدقاء ديال الخدمة ديالنا، كلهم غادي يجيو، بغيتك تكوني معاهم. إلا كانوا الأصدقاء ديال العمل غادي يجيو حتى أنا نجي. عرفتي لما جيتيش هاد المرة غادي نتقلق. انت مرتاحة؟ لا كيبان لي بحال ما عجبكش الجو. لا مزيان سعادة المدير. مزيان؟ هادشي اللي بغيت. شربي غادي يعجبك. شوفي أي حاجة احتاجيتيها في الشركة أنا موجود. أنا بالنسبة لي أنتي إنسانة عزيزة، أنا بحال شي واحد من العائلة. بارك الله فيك سعادة المدير، شكرا بزاف. كنبغيك تكوني دائما مرتاحة. من بعد هادشي اللي طرا مشى لفرنسا لمدة ونكرني. شحال من مرة وانا كنفكر في الانتحار، غير باك هو اللي دار بوجه العائلة واستني الله يكثر خيره. وقف معايا حتى ولدت. بقى هادشي معذبني حتى لواحد النهار كنا نلقى صورة هذاك الوحش في الجورنال وقت الانتخابات، وعرفتو ولكن بنتي ما قدرتش. قل لي الحقيقة. شكون اللي عارف هادشي من غيركم غير بابا؟ حتى واحد غير انا وباك. شكون اللي قال لك يا حياتي؟ ما عرفتش بنتي، الله ياخذ فيهم الحق. سي اجي شوف رجاء مالها، عيطت لها قبيلة كاع ما جاوباتنيش، حتى تعطلت في الحمام. رجاء رجاء رجاء، حلي يا بنتي. رجاء رجاء جاوبني يا بنتي الله يرضي عليك. رجاء عافاك يا بنتي، ياك لاباس؟ بلاتي حيد للوزراء. الحمد لله هادشي ما انتشرش. غير سمحي لي بغيت نقول لك بلي انا والمدام ديالي مرة كنسمعوا داك البرنامج ديالك. الله يعطيك الصحة، خليت لك الراحة. انظر يا دكتور، هاد الشاب vraiment il a de la chance. Il va bien بعدا؟ الحمد لله الخطر ما بقاش، ولكن خصها تبقى معنا شي شوية ومن بعد يمكن لها تاخذ شي اسبوعين ديال الراحة. لا لا يخطيك علينا، هذا واجب هذا واجب. Merci beaucoup. تمنيت تكون مت وما شفتكش بحال هكا. الحمد لله كلشي على خير، عندك علاش تقلق. مرحبا بسي منير، زيد اولدي تفضل. الله يبارك فيك السي علي، الله يخطيك. على خالتي دير هنا كي درتي؟ الله يخطيك. رجاء صافي صافي، كي بقيتي انت؟ شوية الحمد لله. بغيت نرجع للخدمة. كيفاش؟ مالنا على هاد الزربه كاملة؟ نسيتي اش قالك الطبيب؟ مازال خصك ترتاحي شي شوية. اش بالك الا خرجنا اليوم تعشينا بجوج وفي هذيك البلاصة اللي تتعجبك؟ ميرسي. مالك مخبيه ديك الضحكة؟ مالك ساير؟ ما عرفتش منين نبدا لك منير. اش وقع عاوتاني؟ واقعين بزاف ديال الحوايج. عرفتي علاش دخلت للسبيطار بصح ولا لا؟ الا كانت شي حاجة شخصية ديالك وعرفتيها تقلقني ما كاين لاش نعرف. واخا هي كتخصنا كاملين، انا ماما بابا حتى انت، حيت وليتي واحد من العائلة. سمعيني، انا راه فاهم باك اللي باك هو هذاك اللي عطاك سميتو، كبرك رباك دخلك المدرسة، عاد جيت للاخر وضربي كلشي في ال zéro. وانا كنموت عليه وعارفه هادشي كله. واش حاس بيا؟ Bien sûr bien sûr. واحد تعدى ليا على امي، تكرفص عليها. ما خصكش تحسب الامور بحال هكا. انت عارفه اني جنبك وما عندي لين عليك، واي حاجة نديرها على ودك. اللي خدك عليا. ولكن من حقي نعرف علاش ناوية، شنو غديري باش تخليه يعترف بالخطا ديالو ويعترف بك؟ ما تخافش عليا، عارفه مزيان شنو خصني ندير. راني ولفت نشوف الضحكة ديالك. ما تخلينيش بوحدي عافاك منير. هذه هي اللي ما عمرها تكون. Allez, mange. الو، صباح الخير لاله، هادي رجاء الريفي معك. اتصلت بكم ça fait une semaine، بغيت نشوف الحاج الحسين ولكن ما جاوبتونيش. واخا لاله، نعاود نعطيك الرقم، on sait jamais يكون تلاف ولا هو هذا. والله يخليك عطية لي عاوتاني. شكرا. قضايا مجتمعية منكم وإليكم، ما تبخلوش علينا بالمشاركة مستمعينا الكرام، وفي دورات وحوارات المواضيع اللي كتختاروها نتوما. مرحبا بكم مرة أخرى في هذه الحلقة من برنامجكم الوفي قضايا مجتمعية. نتوم معنا على الأثير مباشرة، وفي خدمتكم وراء الميكروفون دائما رجاء الريفي. الو، bonne nuit. Bonne nuit، اش اخبارك منير؟ Ça va الحمد لله. منير غنضرب، شنو درتي في السفارة؟ مزيان. ايوا واش من خبر على الملف ديال الهجرة؟ الحمد لله. مزيان. فينك دابا انت؟ يلا تهلا في راسك. Bonne nuit. الو، انت هي الصحفية رجاء الريفي؟ اي نعم سيدي، هي هادي. شكون معايا؟ الكاتبة قالت لي بغيتي تشوفيني، اش حب الخاطر؟ في الحقيقة عندي واحد البحث صحفي وما كرهتش نشوفكم باش نهضروا في التفاصيل. الو الو. الو، كي داير انت؟ لاباس عليك؟ اسمعني مزيان اش غادي نقول لك. هذيك الصحفية رجاء الريفي بغيتك تجيب عليها معلومات وبالزربه، الله يرضي عليك، انا كنتسناك. Bon انا قلت لك كلشي، ما خبيت عليك والو. دابا استاذ الله يخليك، راني محتاجه لك بزاف توقفي معايا في هذه القضية. لا ما ترويني، انا معك، عولي عليا. هي القضية ماشي سهلة، والحاج الحسين بالماضي ديالو، ولكن غنردو معاه البال، لان تيقولوا عليه كان مخلويد ومخلويد كبير. غادي نتوكلوا على الله ونبداو بالخطوه الاولى. قولي رجاء شنو تشربي؟ اتاي، قهوة، مناضه؟ هاي شوفي. لا ما فياش، شكرا. لان تبقي معايا شوية مازال، غادي نطرح عليك بعض الاسئلة ونعطيك واحد اللائحة ديال الوثائق توجديهم ليا باش نقادو الملف ديالنا. مرحبا مرحبا، سمحي لي تعطلت عليك شوية. ماشي مشكل، سمح لي انا لا جيتك شي وقت ماشي هو هذاك. لا لا معليش. ايوا علاش كيتكلم هذا البحث ديالك؟ في الحقيقة جيتك على مشكل ديال واحد السيدة. ايوا السيدة عندها علاقة بالبحث ديالك وانا مالي؟ حيت البحث ديالي كيتكلم على شي وحدين تعرضوا لبزاف ديال العنف من طرف شي وحدين كيسميو راسهم رجال. قصة عندها 25 عام تقريبا. ايوا هادي مشاكل ديال العيالات، باش غادي ننفعك انا؟ وحده منهم قالت لي باللي تكرفس عليها شيطان في صفة بنات، انت كتعرفو مزيان، عندك هنا في الشركة. ايوا 25 عام راه عمر، اللي مات مات واللي باقي حي خلص الله. واللي حملات وولدات وتكرفصات. مولف على عايش بخير. اش خصنا نديرو مع هادي؟ الا عندك شي مرا بغيتي تعاونيها حتى انا مستعد نعاونها في سبيل الله. عندي. الوالدة ديالتي هذيك، وانت السي الحاج اللي تكرفستي عليها. سير عند امك وشوفوا شي واحد اخر من غيري، ما انا حتى حراميات كنعرفها. واحد فحالك ما يمكن له الا ينكر. غادي تخرجي ولا غادي نعيط على البوليس دابا؟ طرقي عليا كمالتك. ما عندي ما يتسالك السي الحاج. برا. قولوا لهذاك عمر يجي عندي دابا دابا، يلا. رجاء، الا بقيتي تابعاهم راك غتواجهي غير المشاكل. واش يحسب لك انا ما عارفاش هادشي؟ ولكن غنمشي حتى الاخر. ما شتيش كيفاش تصرف معايا بدون اي اعتبار، زعما عنده الناس بحال الدبان. الله يهديك يا بنتي، راه اللي فات مات. شكون دفن هادشي اللي مات ماما؟ شكون؟ ياك انا وانتي والاخر والاخر. داكشي كله اللي فات هو غدا، كاين حتى شي فرق. رجاء، ما عندك علاش تتقلقي، وسعي خاطرك. انا في الاول علمتك وقلت لك بلي القضية ماشي سهلة، انا واقفة معك وديري جهدي. وانا غنمشي حتى الاخر استاذه، من حقي تعترف بيا شرعيا وسميتي تقيد في الحالة المدنية، وهذا الحق غتاخديه. غادي ناخذ سميتو واخا كنكرهو. الو، oui، ما تقطعش ما تقطعش. رجاء نتشوفوا من بعد. OK، شكرا. تفضل يا سيدي. جبتي الوثائق اللي قلت لي؟ واحد دقيقة. الو، أعزائي المستمعين، مرحبا بكم مرة أخرى في البرنامج الأقرب لقلوبكم واللي مستمر بفضل تشجيعاتكم. نبغي نقول الأوفياء البرنامج الكرام، راه كنقراو جميع الرسائل اللي كنتوصلوا بها بالرغم الوفرة ديالها، وهادشي ما كيزيد إلا يفرح البرنامج، وكنشكرهم على الاقتراحات القيمة ديالهم. وكنعرف باللي كاينين أوفياء في الظل اللي غير كيستمعوا ما كيشاركوش، كنقول لهم مرحبا بكم. رجاء الريفي قلبها مفتوح، كتنتظركم، ما ترددوش، اتصلوا بالبرنامج. رجاء الريفي في الاستماع بعد الفاصل. لا بصح عرفتي la mission ديالك زوينة بزاف، elle est spéciale. Ça va منير بخير؟ شنو شي حاجة مع منير؟ شنو كاين معاه؟ ما عرفتش منين نبدا والله. بغيت نسولك. Vas-y. كنتي في دار الحاج الحسين ياك؟ دارنا. نعم. هلك على شنو كيجيك الحاج الحسين امل؟ الحاج الحسين بابا. ورجاء خلاتيني. شنو عندك رجاء؟ رجاء رجاء واش فراسكم بلي جاتنا تعليمات من المسؤولين الامور تمشي عادية في هذا الملف؟ استاذ شنو خصني ندير انا؟ هادشي اللي بغيت نعرف. خاصك دير واحد الخبرة l'ADN، هكذا نرضيو جميع الاطراف، والا راه ما عندكش باش ترد الاتهامات ديال المدعيه. واخا استاذ، حنا غادي ندرسوا هذا المطلب ونردوا عليك الخبار. ايه انما الله يخليكم ما تعطلوش بزاف. مزيان، ضيقتي هذيك الهبيله وكذبتي باك. وبابا راه الا كان داكشي اللي كيدور ليا في راسي بصح راه غادي يكون عندنا مشكل كبير، donc من الاحسن نفكوه بلا شوهه بلا فضيحة. على هذاك الكاس، دي لي الكاس. خزيت على نهار كي داير. مالك انت عاوتاني؟ اش كاين؟ ياك لاباس؟ هذيك البيعة والشريه مع الشينو ما صدقاتش. ياك قلتها لك، قلت لك بعد من هذاك الشيء، ولكن انت ما كتسمعش، راسك قاصح. واش حنا دابا كنهضروا على مشكل قدو قد السخط، نتوما كتهضروا ليا على البيع والشراء؟ اش من مشكل عندك عاوتاني انت؟ اين مشكل؟ ما عندنا مشاكل غير البسالات. فين هاد المشاكل؟ البساله بابا. شنو كاين؟ شرحي لي شنو كاين عاوتاني. كنا كنهضروا على المشكل د رجاء. رجاء عاوتاني؟ حنا كنهضروا على البيع والشراء وانت كتجبدي ديك الطماعه، ما بغيتيش تسدي هذا الموضوع هذا. شنو؟ كتغوت على اختك؟ نخرج عليا، نخرج. مالك بابا؟ بابا ça va؟ ايوا لاباس. نعطيك شوية د الماء؟ عمر تسنى. شفتك غادي مزروب هاد الصباح، مالك ما جاوبتينيش؟ امتى غادي تطلق هذيك خيتي؟ غني عييت ما نتسنى. ما عرفتش حبيبه، انا كنتسنى غير الفرصة باش نهضر معاها. مازال ما بغيتي تلقى هاد الفرصة؟ عمر خاصك تلقى شي حل، تحرك. حتى لين غادي نبقاو مخبيين فحال هكايا. شنو معنيت هذا؟ ندير بهم شي حاجة. ما بقيتش باغا فلوسك، ما عندي ما ندير بها. انا ما عرفتش حبيبه هاد الزربه كلها علاش. l'appartement سميتك، الفلوس في البنكه، كنخرجك، كنشريك الحوايج، كتسافري، ما فهمتش انا هاد الزربه كلها علاش. ما بقيتش باغا هادشي كله عمر، خاصنا الزواج. الزواج يا عمر، واش فهمتي؟ ما فهمتيش بلي خاصنا نديرو الكاغيط في اقرب وقت؟ ولا مازال باغي تزيد تفلى؟ لا حبيبه، انت راكي عزيزه عليا بزاف وانا كنواعدك باش غادي نقاد الامور ديالي في اقرب وقت. صافي يلا شي ضحكه، وديك ضحكه، يلا ضحكه. شوف عندي لك واحد ال cadeau مهم وغادي يعجبك بزاف. ها يلا ودير ضحكه، يلا. اي اي ها voilà، هذه الضحكة ديالك. شنو هو هذا ال cadeau؟ ال cadeau ما كيتقالش، هذه مفاجاة. نهار نخرجوا نتعشاو غادي نجيبو معايا. يلا تهلاي في راسك. واخا اختي دوزي ليا. الو شكون معايا؟ شكون معايا؟ شنو زعما باغي تخلعني؟ شكون هما هادو اللي كتهضر عليهم؟ انا ما كنعرف حتى شي حد. الو حبيبتي نجي، صباح الخير. ça va الله يبارك فيك. اختي راه شي وحدين عيطوا ليا، كيبان لي دخلنا للصح بداو كيهدوا فيا، ما بقيتش عارفه شنو ندير. واخا بسلامه، شكرا. كيف ما قلت لك انا غادي نتكلف لك بالملف وغادي نخبرك بالمجريات اللي هي غيطلع. غادي نقول لك شنو دير يا استاذ، اسمع ليا. الا تبعتي الخطة ديالي الامور غادي تدوز بخير وعلى خير، وانا هادشي راه كاع ما كيخلعني، راك عرفتي شحال ديال الملفات دوزنا. سي عمر انا راه ما غاديش نعارضك، غير هو كنشوف. عرفتي شنو، راك كتعرفني انا ديما موجود وقت ما احتاجيتيني. اسمع يا استاذ، انت بلا ما تبرز راسك، هاد الملف غادي نتعاونوا عليه انا وياك وغادي نجمعوه. صافي صافي، ايوا التليفون بيناتنا. يلا تهلا في راسك. لما يكون شعرك جميلا تعبرين عن نفسك أكثر، لكن ما يقوله شعري الجاف هو ساعدوني. سانسيلك الجديد بزيوت الأرجان الباباسو يعطيك نعومة وانسيابية مذهلة. الآن ممكن أقول أشياء كثيرة. سانسيلك الجديد بزيوت الأرجان والباباسو. أعطيني couche دلع عفاك. هاك ال couche المزيانة جربناها وعرفنا دلع هي ال couche المزيانة، كتحمي الوليدات كتهني الميمات، تقتصد على البسيطات. الاختيار جميع الأمهات، كلنا فرحانين ديما معاها رابحين، كنا مرتاحين. الاختيار جميع الأمهات. اليوم La Vache qui rit جابت جديد باش تعاوني في تحضير الأطباق لعائلتي. ال bloc La Vache qui rit بمذاق الفرماج حمر ساهل في الحلان، كيتحك مزيان وكيعطيني كمية كبيرة باش نحضر أطباق عائلية شهية ومتنوعة باش نبرع عائلتي وياخدوا حقهم زوج ديال المرات. مع ال bloc La Vache qui rit بمذاق الفرماج حمر كاين الفرق. ولهلا يخطي علينا السحور، ولهلا يخطي علينا دانون أصيل في السحور. دانون كيوفر العناصر الأساسية اللي كيحتاجها الجسم كل يوم في رمضان. شحال كتجي معاك هاد الجاكيكه زوينة. تشرب شي حاجة؟ راه ما جبناكش هنا باش تغوبشي، ولا خصني نعاود لك نكتة باش تضحكي. شفتي ال cadeau؟ فين هو ال cadeau؟ ماشي بلاصتو، ما غاديش نعطيك ال cadeau هنا قدام الناس. وعلاش عيطتي لي لهنا؟ عيطت لك باش تفوجي، باش تضحكي، ماشي باش تغوبشي. دابا ما كاينش ال cadeau ياك؟ قلنا لك ماشي بلاصتو هادي. بخير. أزهار عندك يا صاحبي. حنان، حنان، على سلامتك. عاد فكرتي واش عندك دار اخرى؟ عطيني اتساع الله يجازيك بخير. انا اليوم ما بغيتش نتخاصم معك. هادشي يا عمر راه طلع ليا في راسي، راني تقهرت منه. ما ديها لا في دارك ولا في مراتك، وكاع فين عمرك ديتها في شي حاجة. اش درنا لهاد الهضرة هادي؟ عمرك طلبتي مني شي حاجة وما جبتهاش ليك؟ كيظهر لي خصك تبدلي ساعة بساعة اخرى احسن ليك. دابا انت حاطني في هاد الدار بحال شي ديكور ياك؟ عمر خصنا نشوفو شي حل لهادشي. كل واحد يشد طريقه. عمر بغيت تلاقي، سمعتيني؟ سمعتك مزيان. حنا ملي كنتزوجو ما كنطلقوش. سمعتيني؟ وانا هاد الهضرة اللي خارجه من هاد الفم انا ما كنسمعهاش. الله ياخذ بك الحق، الله ياخذ بك الحق، الله ياخذ بك الحق. الو الو، واش مازال بغيتي تدخلي لسوق راسك وتبعدي من حياة عباد الله؟ شكون معايا؟ راكي عارفه شكون اللي معاك، انا هو اللي تنعيط لك ديما. انت عاوتاني اش بغيتي عندي؟ شوفي، راك كتعرضي راسك للخطر، لا انت لا عائلتك، الا بقيتي تدخلي راسك في الشبوقات اللي بعاد عليك. اش من شبوقات؟ راكي عارفه مزيان علاش كندوي، هادشي راه صعيب على صحفية درويشه بحالك. لطيفة، ما كاين ما نخبي عليك. نتائج الحمض النووي المختزل ماشي في صالحك. كيفاش ماشي في صالحي؟ مسألة واضحة، يعني باللي الحاج ماشي الاب البيولوجي ديالك، ماشي باك. سيد القاضي، ممكن نحصلوا على نسخة من التقرير؟ بطبيعة الحال ممكن. تقدروا تاخذوا نسخة من كتابه الضبط ولا من الكتابة الخاصة، بحال بحال. شكرا سيد القاضي. تفضلوا. ماما واش هذا هو الراجل؟ شوفي مزيان. اش غادي نحلف لك؟ ما عندي حتى شي شك، هو هذاك. اش انا غادي ننساه؟ وشوفي غير في التصويره بعدا، شوفي فيها مزيانه ماما، شوفي تصويرتو هذيك هو هذاك. شوفي يا بنتي، هاد النوع من البشر حتى حاجة ما تحصرو، قادر يدير اي حاجة باش يمحي الماضي ديالو الموسخ، وغادي ينجح، غادي ينجح. انا الا جيتي عليا بنتي بعدين ندير طريق داك الوحش، انا ما نقدوش عليه، راه باغي بلا قياس. ياك يا بابا، ياك ياك. ما فهمتش علاش كيوقع هادشي كله دابا، ما فهمتش علاش دابا، ما فهمتش. بعدو مني، بعدو مني، بعدو مني، بعدو مني. علاش ربي، علاش؟ ديك رجع رجع يا ماما، قلبي رجع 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 يا ماما، قلبي. أمضر دكتور. أعصابها متوترة، ولكن يكون خير إن شاء الله، يكون خير. Merci beaucoup. De rien. اسمح لنا ما كاين حتى مشكل. تفضل معايا. شكرا. ما عرفتش كيفاش عطاه خاطرو يدير لمراتو هاد الحالة. بابا راه السيدة كتموت في السبيطار. طلق، بقات عيشة بيناتهم، والطلاق هو الحل، لا ليه ولا ليها. صافي. اش من طلق بابا؟ راه تكرفس على بنت الناس، راه ما بقى ليه ما يطلق. واش يحسب لك عائلتها غادي يسمحوا ليه؟ طلقها، سمعتيني؟ هاد العبد الدري بارك عليا منه. واش انت باقي صغير؟ انا راه كبرت على هاد المشاكل. انا ما باغيش نطلقها، باقي كنبغيها. ما عرفتش شنو وقع ليا هاد الايامات حتى ضربتها. كنحس راسي مقلق بزاف، واش من الخدمة ولا من ديك الصحفية اللي منوضه لنا الروعة في العائلة. راك عليا من هاد لعب الدراري، سمعتيني ولا لا؟ حل عليا هاد المشاكل. اسمح نقول لك، هذاك التسلقيط ديالك راني عارفه، فهمتي؟ واش تسحب لك انا كنرضع صبعي؟ بارك عليا من المشاكل. رجاء، اش اخبارك؟ Ça va الحمد لله، انت بخير؟ Ça va، توحشتك. Ça va، غبرتي؟ وراك عارفه الخدمة ولا غادي وجري. شنو جيتي تشوفي شحال؟ لقيتيني كنقلب على la chambre ديال واحد السيدة، جيت نشوفها مالها مسكينه؟ تكرفس على راجلها واحد التكرفيسه خايبة، واحد المستمعة عندي في البرنامج. ما تكونش لطيفة؟ والله الا هي باش عرفتيها. مرات خويا، عرفتي راني حشمانه ما قادراش ندخل عندها. ها هي la chambre ديالها en face. يلا. بقيت قاده نصبر عليه، ديما يجي معطل وسكران، وملي كندوي معاه كيضربني ويتكرفس عليا. امان خوك ما كيولدش وانا ما عندي حتى شي ذنب في هادشي، ما يبردش غدايتو فيا. بصح ماشي مبرر هذا. لا رجاء، انا بغيت ندعيه وعائلتي غادي توقف معايا. انا باغا نفضح هادشي كله. ما كرهتش نعاونك والله لطيفة، ولكن راه امل عارفه الاسباب علاش ما نقدرش، ولكن اللي نقدر ننصحك به زعما بالمجرى القانوني. تقدروا تخليوني مع مراتي بوحدنا؟ لا لا ما بغيتش. لطيفة ما تكونيش قبيحة، عطيني فرصة نشرح لك. شرح لي ملي غادي نكونوا في المحكمة. واخا سمحوا لي يمكن غنمشي. لا رجاء انا مزوقه، خليك معايا. اش كديري يا نصابه هنايا؟ كندير الواجب ديالي يا سي عمر. الواجب هو تدخلي في الشغل ديال عباد الله، واصلا اش داك تدخلي في المشاكل ديالي؟ امال ما بغيتيش تهضري مع خيتي ولا متفقه معاها ضدي؟ شوف انا ما متفقه مع حتى واحد، راه مراتك اللي عيطات ليها. تعطيني اتساع، خليني tranquille. من الاحسن دابا تمشي في حالك. هي اللي خصها تمشي ولا غندخل دابا نخرجها صحة. واش حماقيتي؟ خلي عليك السيدة في الثقار. تبعد مني، بقات لها غير مراتي حتى يدخلها. رجاء رجاء، الامور غادية وتتعقد بالزربه، وانا وليت خايف عليك بزاف، surtout ال dossier ديال الحاج باقي طري. oui انت عارف دابا ما بقيناش نقدروا ندوزو لطيفة في المباشر. oui bien sûr. ولا الموضوع تعنيف المراة. واش عرفتي شنو غندير؟ oui غادي نكتب الموضوع وننشر ونتسنى شنو غادي يوقع. واش درتي في حسابك شنو ممكن يوقع مع الحاج وولده؟ واش غيدوزوها لك بالساهل؟ اش غيوقع كاع؟ هادشي ما كيخلعنيش ا منير، تعرفني مزيان. ما عرفتش امل بانت ليا ما قالت شي كلمة في هادشي bon ما بقاش فيا الحل انني عارفاها في الصف ديال باباها، c'est normal، ولكن باين بان ما عجبهاش داكشي اللي داير خوها عمر. انا في نظري نخليو البوليس يديروا خدمتهم. bon بالنسبة للمقال ديري خدمتك، ديك الساعة نشوفوا شنو يوقع. ان شاء الله ما يكون الخير. غتبقاي بحال هكا مخبيه الضحك عاوتاني؟ كي دايرة مع الخدمة؟ الامور غادية مزيان؟ كون هانا بابا الحمد لله. هذيك الصحفية اللي باغا الحرب انا راه موجود وقاد بها. كون مشهود الحاج. تبت شوية، تبت شوية ودير عقلك باش تعرف تفكر. وهي كتبت في ال journal، ومن بعد سير عند مراتك وحلوا المشكل بيناتكم بلا هاد سخونيه الراس. الله يرضي عليك. الحاج انت راه ما فاهم والو، هذيك باغا تخرج على العائلة كاملة وانا كنعرف شكون هو اللي موراها. راك عليا من الهضرة الخاويه. سير عند نسيبك قول لي الحاج بغاك، نشوفوا كيفاش نحلوا هاد الحريره هادي اللي درتي لينا. نسيبي ما باغيش يشوف هاد الكماله هادي، فحال وليت انا عدوه. هادشي اللي مكتوب راه ما كذبوش عليك فيه، اللي قالته مراتك كتباتو السيدة. فين كاين المشكل؟ دابا انت معايا ولا ضدي؟ ولا بغيتي تولي بطلة مناضله على ظهر خوك؟ انا عارفه راسي اش كندير وشغلي هذاك. شتي هادشي اللي وقع راه مزيان ليك انت باش يتهرس لك الراس شوية. الا باغا تطلق انا مستعد نطلقها، ولكن هذيك الصحفية ديال الدريال بيني وبينها الحساب. بارك عليها من التخربيق وعطيها التقار، فهمتي ولا لا؟ واش كتسمعني ولا ما كتسمعش؟ فين عمرك سمعتي مسخوط الوالدين؟ قرايه بنتي شنو مكتوب تما؟ كاتبين نضربها وتعدى عليها، شنو داكشي اللي قالت السيدة كتباتو. الو oui لطيفة، ça va اختي؟ كي بقيتي؟ شوية؟ الحمد لله الحمد لله اختي. والصبر الصبر اختي، اش غادي نقول لك والله زعما. واخا لطيفة انا نعيط لك. الو oui منير خويا، بصح صافي صافي، واخا انا دابا نجي عندكم. يلا يلا خير. والله يا بنيتي غير ربي جا من جهتك وصافي. الطبيب قال لكم اللي عندها الزهر ما عندهاش شي حاجة صعيبة، شي خديته تيمشيو مع الوقت. ما يكونوا غير هذوك. البوليس هياخد طريقه ويدير l'enquête ديالو، وحنا ممكن نتهموه الا بغينا. بصح خصنا نخليو البوليس يدير خدمته. السلام عليكم. اسمح لي اختي، رجع شوية، ياك ما كايناش حاجة صعيبة؟ لالا امل، هادشي كامل بسبب باك. بابا ما عنده حتى شي علاقة بهادشي، ما يمكنش نتهموه غير هكاك. كاينين بزاف د الحوايج اللي مازال نتوما ما عارفينهمش. وقيلا راه كلشي واضح بلا ما نزيدو نشرحو. منير عافاك خليني مع امل شوية. ماما هادي امل بنت الحاج الحسين. هاد الساعة كلشي مزيان. اسيدي ما عندي ما نسالك، غير نقصي ذاك الملف. ايه ولكن اللي خالعني انا خفت هذيك خيتي لا تمشي تقول لهم يعاودوا التحاليل من جديد. لا لا، عندنا النفوذ تبارك الله مجهود يا سيدي الحاج. الحاج كون هاني ان شاء الله. ياك كون هاني وسيدي، هاكا يكونوا الصحاب. عرفتي اش غادي ديروا دابا؟ غتمشيو تشوفوا شغلكم وباش ما كنردوا عليا. انا اللي ما تعاودش اسيدي، ما تعاودش. بارك الله فيكم. الله يعافيك. بارك الله فيك. أمل. نعم بابا. زيدي يا بنتي زيدي. ما شفتيش عمر؟ يومين هادي ما بان. مراتو فين داها؟ ما عرفتش بابا. هذيك الصحفية رجاء دارت كسيده. ما يكون باس عندها. ولكن راه كاين شي واحد مورا هاد الكسيده. كتقولي لي بحال انا هو السبب. سمعيني يا بنتي، عمرني في حياتي ما فكرت نقتل. بابا راه سمعتك كتهضر مع صحابك. انا راه خفت غير نوصلوا لشي مشكل كبير، نصدقوا في البوليس، نصدقوا في طلع وهبط. مزيان لالا مزيان، هادشي اللي بقى. بنتي تجسس عليا هكذا ربيتك. وراه كنت غير هبطوا ولا نسمعكم كتهضروا. انا راه بغيتك غير تفك هذا المشكل هذا بلا شوهه. ربيتك وكبرتك باش فخر ايامي تولي كتوريني اش ندير. ها؟ ولكن بابا راه بصح تقدر تكون ختنا. انا بغيت غير نعرفها واش بنتك ولا لا. ماشي بنتي. ماشي بنت بابا. امال مش بابا. بابا بصح انا عيطت لمرت عمر ومشيت شفتها في l'hôpital، حيت هي اللي طلبت مني هادشي. لقيتها في واحد الحالة خايبة بزاف، راجلها تعدى عليها، تكرفس عليها، ومن بعد قدمت بيه شكاية. اياه كملي لالا، عمر تعرف عليك؟ تلاقيت بيه تما فاش مشيت، وحاول. حاول اش؟ باقي ماشي مهم. لا التفاصيل كاملة مهمة، حنا اللي كنحدوا اللي مهم واللي ماشي مهم. المهم دابا نخليك تسترحي. هاك التليفون ديالي. الا شتي اي حاجة تفكرتيها، شي اضافه اخرى، عاد لي فهاد ال numéro هذا. خليتك على خير. نعم سيدي، شكرا. واش ما بغيتيش تهضر مع ديك الصحفية؟ راكي عارفه باك مريض. انا ما درتهاش بالعاني، بغيت غير نعرف شنو وقع في les analyses وصافي. من راسك قاصح، قلنا لك هذيك راها نصابه، باغا تشوهنا وتشوه العائلة كلها. عمر انا متاكدة ان هذيك l'accident موراها شي واحد، انا خفتو غير اللي يكون بابا. راسك مشى بعيد بزاف. واش باك مريض وانت كتقولي هاد الهضرة هادي؟ راه هو ما عنده حتى شي علاقة بهاد الكسيده. شفت كتهضر متاكدة عمر؟ ما تقوليش انت اللي عمر بابا في خبارو هادشي. اسمعي نقول لك، انا ما غاديش نخلي ديك النصابه المجوعفه تورث معنا، وهذا الشيء هضرتو على ودنا بجوج. حاجة اخرى خصك تعرفيها، الوالد راه ماشي بريء 100%، فهمتي ولا لا؟ انت ماشي بنادم، ما بقيتش باغا نشوف وجهك، انت مريض. اسيري تلعبي لقيتي مع من تلعبي بروشه. بابا بصح ما تكذبش عليا، عافاك غير قولي باش كتحس. لاباس فهمتي، الحمد لله الحمد لله. بصح اسمح لي يا بابا بزاف بصح، والله ما قصدتش نشك فيك. بنتي انت اللي سمحي لي، تكرفست عليك. أمال بابا، القصيدة ديال هذيك البنت والله بنتي ما في خباري. بلا ما تحلف، بلا ما تحلف بابا، انا عرفت شكون اللي كان موراها. شكون؟ ماشي مشكل دابا المهم هو تولي بخير وتخرج من هنا. لا خاصني نعرف. صافا بابا دابا بصح المهم هي صحتك. بغيت بنتي نعرف، قولي لي شكون. عافاك عافاك دابا فكر غير في صحتك هي المهم. لا لا يخطيك علينا. لا يرضي عليك يا بنتي، لا يرضي عليك. خليك دابا بابا على خير، ارتاح. شكرا. في البداية اسمحي لي أن أعتذر منك لما أخذته الأحداث من مجريات أليمة، وكذا الحادثة التي تعرضت لها والتي أصنفها بالإجرامية، وقد أجزم بأنها كانت من تدبير خصمنا المشترك الحاج الحسين. كما أعتذر مجددا عن الطريقة التي حاولت بها ربط الاتصال بك عبر الهاتف، ذلك لأن همي الأول كان هو تحذيرك من الأفعال المشينة للبغيض الحاج، والصورة التي ستجدينها برفقة الرسالة كانت بحوزتي منذ أن كنت رفيقة وصديقة، إن لم أقل محبا لأمك مع كل احترامي لها، لكني مذنب بدوري لأني قد ساعدته في بعض الأعمال الإجرامية المشينة مقابل المال. مع كل احترامي لها، لكني مذنب بدوري لأني قد ساعدته في بعض الأعمال الإجرامية والمشينة مقابل المال. Bonsoir docteur. Bonsoir. Bonne soirée. Merci, merci. سمحينا على التأخر. ماشي مشكل. كنتمنى تكوني بخير وعلى خير. شوية الحمد لله. على كل حال الأمور كتلاحق بسرعة. قدنا سائق السيارة الكحلة اللي ضربك لحد الآن ما اعترفش بالجهة اللي حرضاتو، وكيدعي بأنه ما حرضو حد. كذاب. وأنك تعرفي عليه والإفادة ضرورية في المرحلة. ما نكذبش عليك، ما عنديش استعداد نشوف كمارتو، وكنخاف هاد الافادة ما تكونش ضرورية، وما عنديش ما نضيف على التقرير ديال الشرطة. ما كاين حتى مشكل، هادشي اللي بغينا نعرفو. غير سكتي بابا في la clinique، هاد المرة جاتو la crise صعيبة بزاف. راه كيقسم بالله بلي ما عنده حتى شي علاقة في l'accident ديالك. راه تصدم ملي فكرت انه يقدر يكون سبب. اي والله ياخذ الحق في اللي كان حيله وسبب. ما عرفتش، انا حسيت بلي دابا راه نادم بصح على هادشي اللي داز. انا على ما فهمت انه باغي يصلح، الا كانت شي حاجة تصلاح يعوضك في هادشي اللي فات. ما عرفتش. لا امل، انا ما باغا لا تعويض لا والو، ما غنقبلوش. حتى من المحاميه عيطت لها قلت لها تلغي الدعوة. وعلاش بنتي؟ بغيت نرتاح ماما. بابا هو بابا اللي عرفت وحليت فيه عينيا سي علي. ولكن دابا هادشي اللي درنا كامل غادي نلوحوه. راه بصح رجاء، راه تقدري تكوني اختي. راه انا اختك من ديما. كنفكر نسافر، بغيت نرتاح شوية. بصح عيد. انا متفقاش معاك. هذه هي الوقيته فين خاصك توقفي، فين خاصك تواجهيه، au moins على وجه ماماك. شحال تعذبات عليك. وبصح ثقي بيا، غير سيري شوفيه، راه ما بقالوش قد ما فات. كان وعدك غادا نفكر، ولكن راه ما ساهلاش عليا، راك عارفه ما ساهلاش. فهمتك، غير فكري مزيان وعيطي ليا، بغيت نكون معاك. شو عنده بجوج تسنى l'appel ديالك. تهلاي في راسك. نتسنى l'appel ديالك. واخ يلا خليتكم على خير. الحاج دابا واحد الساعتين نرجع نعبر لك la tension. واخا شكرا. هادشي باش بغيتي تعاوني؟ ها؟ انا مريض كنموت وانت زايدني بالمشاكل. شنو وقع عاوتاني؟ ما عرفتيش اش وقع؟ هذيك البنت اللي تسببت ليها في كسيده، محشوماش عليك. ادوي. انا كنت باغي نخوف ديك الصحفية باش تعطينا الثقة، ولكن هذاك الشيفور زاد فيه. مع من تصورتي؟ انا بغيتش نديرونجيك، بغيتك تبقى بعيد على هاد المشاكل، خليني بيني وبينها. اسمع نقول لك واحد الكلمة، بعد من هذاك البلا غتمشي تجيبها في راسك. انا تنقول لك واش انت باقي صغير تجيب لي المشاكل؟ ها؟ لاله امال، واحد السيد من البوليس كيسول على السي عمر. قولي ليه يدخل. واخا. تفضل اسيدي. سمعينا بزاف. المهم عندنا امر باحضار عمر باش نسمعوا عليه الواقعة اللي وقعت للصحفي رجاء الريفي، بحيث المتهم تيقول بان عمر هو المحرض. ما كاينش عمر دابا. يمكن تكون في القهوة. ما عرفتش فين ممكن يكون. المهم خبري بلي حضرنا، نقولوا باش يحضر، وهادشي كامل في صالحو. وسمحينا بزاف وتبقي على خير. ما يمكنلوش يقدر يجاوب. الحاج الحسين، هادي رجاء الريفي. عارفك ما تقدرش تهضر، عافاك. عطيني غير اشارة واحدة، واش انا بصح بنتك؟